السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله ركبوا ساعة غسيل أو مؤقتة غسيل لغسالة من نوع إيريس. إن شاء الله نجيبوا المؤقتة أو الساعة، نحطوها في الوسطة هنا، نهز بساتر هنا. بعد ما نحينا الأخرى هاي باينة، ركبوا هذه بالزفيسات. بعد ما ركبنا الساعة بالزفيسات، الساعة عندنا الساعة تتكون من 6 خيوط. عندنا الخيط الأكحل ترسيتي، والأصفر والأحمر أغوش أدروات، الخيط القري يروح لبارة تاع الماء باش تخدم خفيف وثقيل. نربطو الخيوط إن شاء الله. بعد ما ركبنا الخيوط في لبارة تاع الماء تاع الخفيف والثقيل، دركا نركبو خيط. شوفوا الخيوط اللي طالعين من هيه اللي هما القهوي والاصفر والاحمر، يركبوا مع الأكحل والاصفر والاحمر، قهوي مع الأكحل والاصفر مع الاصفر والاحمر مع الاحمر. نربط الخيوط ونرجع ان شاء الله. قمنا بتوصيل الخيوط الأحمر مع الأحمر، الأصفر مع الأصفر، والقهوي مع الأكحل. شوفت القهوي ترسيتي والأحمر والأصفر أقوش وضروات. حاليا نوضوا الساعة. ونركب الترسيتي. شوفوا ترى الموتور يمشي أقول ضروات ولا نشجع لونه. الحمد لله نجحت العملية. درك نديرو الشرطة وطول الخيوط ونفرمو الغسالة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.